يعطيكم العافية، كيفكم اليوم؟ إن شاء الله تمام. هذا لابتوب توشيبا سيري ال. جاب لنا اياه صاحبه، بده يعمل له ابجريد للاس اس دي وفي مشكلة اوفر هيتنج. بدنا نعمل له صيانة للسيستم كولينج اللي فيه، ونغير له تيرمال بيست، ونغير له الهارد ديسك، نعمل له ابجريد للهارد، نركب له اس اس دي. بعد ما فكينا كل البراغي، الموضوع كتير سهل، واستحبنا الدي في دي منه. هلا منشيل الغطا كمان، بينشال بطريقه كتير سهله. عنا هيدا الهارد يلي بدنا نشيله. هيدا الهارد الاتش دي دي اللي هو عباره عن بلاترز، عباره عن هيد بيعمل ريد رايتنج. هيدا الهارد الاتش دي دي. هلا بدنا نشيله ونركب الاس اس دي. مثل ما حكينا لكم، هذا الهارد ال HDD رح نشيله هلا ونركب محله SSD. هيدا الهارد اللي اتفقنا نحن والزبون بدنا نركب له اياه SSD 120 جيجا بايونير. طبعا بالنسبه للهاردات ال SSD عم يصير كتير تخبيص بالسوق حاليا. في ماركات صينيه عم يجيبوه على السوق تجار. طبعا ما همهم الكواليتي، ما همهم السرعه، ما همهم قديش بيخدم هذا الهارد، همهم انه خلص حطوا مصاري بالجيبه وانتهى الموضوع. انا بنصح كل حدا بده يركب اس اس دي او بده يعمل ابجريد لللابتوب اللي عنده، يشتري براندات اوريجينال، يعني براندات مشهوره، براندات معروفه بعالم الاس اس ديات، لانه هو بيخسر بعدين. يعني كرمال يوفر 10 دولار و5 دولار و8 دولار، واحيانا بيوصل الفرق بس ل 3 دولار، وبيبقى الزبون بيوفرها. بعد فتره بيخسر كل الداتا تبعه. يعني تخيل بعد ما يكون الزبون مركب هارد صيني وموفر فيه 15 دولار او 10 دولار او المبلغ اللي هو بحجم 500 جيجا، بعد فتره بيكون عمل باك اب لكل الداتا اللي عليه، بيكون كل شغله صار موجود عليه، فجاه بدور اللابتوب بلاقي الهارد انضرب. ليه؟ لانه صيني، ولانه ما في ثقه بالبراندات الصينيه نهائيا. يعني اكيد هو بيكون تقليد، هو ما بيكون براند اوريجينال. من البراندات المهمة والاوريجينال اللي موجودة بالسوق، البايونير بيعطي اداء جدا عالي، براند جيد جدا، عم يتصنع بالصين بس هو منه تقليد. في براندات الدبليو دي، الويسترن ديجيتال، هلا افرجيكم منه. عندنا هيدا ال هيدا ال هذا الانفلوب تبعه، مثلا هذا 240 جيجا. هيدا اللي حلو بالدبليو دي انه بعده لهلا ماد ان فرانس، وسعره كتير قريب من سعر الصيني، وسعره تنافسي، وبيعطي اداء جيد جدا. يعني تخيل ممكن زبون يروح يفضل يركب مثلا فاسكي او يركب شو ما كان على الدبليو دي ويوفر بس 5 دولار، بينما يكون عم ياخذ دبليو دي ماد ان فرانس، اداء جيد، بيرفورمانس عالي جدا، وكفاله بالشغل، ويمكن يروح معه كل العمر كرمال بس 5 دولار. فانا بنصح كل زبون بده يعمل ابجريد لللابتوب ويركب هارد اس اس دي او حتى يزيد الرامات، ما يشتري الا براند. يعني دبليو دي، سي جيت، بايونير، كينجستون، من هالماركات المشهوره والمهمه. غير هيك ما يعمل ابجريد وما يعذب حاله، لانه بعدين رح يخسر الداتا تبعه ورح يخسر مصرياته. هلا حنفتح الهارد الجديد. اكيد فتحته كثير سهله كمان. هذا هو الهارد، اكيد تركيبه كتير سهل. في هون مثل البنات بيركب فيهم اللابتوب، الهارد. وهلا من بعد ما ثبتنا الاس اس دي محله، رح نركب الغطاء ورح نرد كل شيء مثل ما كان. هلا طبعا انا عم بجمع اللابتوب. باول فيديو حكيت انه هذا اللابتوب بيعاني من مشكله اوفر هيتنج. طبعا ما صورنا علاج قصه الاوفر هيتنج، لانه قبل هلا عاملين فيديو عن نفس الموضوع. فكرمال كرمال ما يتكرر المحتوى تبع الشانل، كرمال هيك عملنا سكيب لعلاج قصه الاوفر هيتنج اللي حكينا عنها بحلقه سابقه. هذا الدي في دي.
طبعا هودول البراغي كلهم نفس القياس، يعني نحن عم نركب ما بتفرق معنا كل برغي وين بدنا نركبه، لانه كله هيدي البراغي نفس القياس. اجى هلا رح نركب البطاريه بعد ما خلصنا تركيب البراغي. هالبطاريه بتركب برغيين. هلا طبعا هذا الموديل لانه البطاريه الاساسيه هي بتحل محل بطاريه السيموس، يعني محل بطاريه البايوس ومحل البطاريه الاساسيه. بندور اللابتوب بسم الله. هلا اكيد حفوتنا دغري هو على البايوس بالمره الاولى. ار تي سي باتري از لو، اكيد لانه نحن فكينا البطاريه. هذا الشيء اللي كنت عم بحكيكم عنه انا هلا، لانه هيدي البورد بطاريه السيموس بطاريه البايوس والبطاريه الاساسيه هن اثنيناتهم بيشتغلوا نفس الشغل. على الانتر هلا اكيد بدنا نظبط التاريخ والوقت. هيدا المونت نحن هلا شهر 7 2022. نحن اليوم 13 صح؟ 13 اوكي. بنروح على الثاني. طيب هلا الساعة 3 بنقول له اوكي. نروح على الاوبشنز لحتى نشوف الاوبشنز تبع البايوس. بدنا نظبط الاعدادات حتى ننزل ويندوز 10 هلا. سيستم كونفيجريشن يو اي اف اي، لانه نحن بدنا ننزله نحن بدنا ننزل الويندوز هلا بصيغه اليو اي اف اي، يعني بدنا ننزل البارتيشن يكون جي بي تي مش ام بي ار. بعدين بنحكي بالتفاصيل عن هذه المواضيع هلا كمان. تشينج يو اس بي اوكي. بنعمل له اكزيت، بنعمل له سيف، بنقول له يس وبنرجع لعندكم. هيدا اليو اس بي نحن عاملين عليه ويندوز ايزو، عاملين له ستارت اب، عاملين له بوت على هيدا اليو اس بي. هلا بدنا نقلع منها وننزل ويندوز 10. اكيد بنفضل نحط اليو اس بي بالبورت اليو اس بي 3.0 كرمال يكون تنزيل الويندوز اسرع. نعمل F12 FN F12 FN F12 ليفوتنا على البوت منيو. بنختار اكيد اليو اس بي لانه نحن بدنا نقلع عن طريق اليو اس بي. بنقول له انتر، حيبلش يقلع هلا. بعده شوية وقت حوالي 50 ثانية تيقلع ويفوتنا على الكنترول. طبعا في فرق كتير كبير بين الاس اس دي وبين الاتش دي دي. الاس اس دي اسرع من الاتش دي دي بقريب ال10 اضعاف، يعني تكنولوجيا جدا رهيبة. هيدا الهارد ان شاء الله بكره بنعمل فيديوهات عنه وبنحكي عن تفاصيل من شو بيتألف. اكيد هون نحن حسب شو عنا بنختار الارابيك، التايم والكيورنسي، يعني Arabic لبنان، Arabic لبنان، Iraq, Jordan, Kuwait, لبنان. Next. Install. طبعا نحن الهارد الاس اس دي اللي عندنا هون حجمه 120 جيجا، فرح نترك له اياه للعميل للزبون بارتيشن واحد. اكيد نحن بنختار ويندوز 10 برو ونعمل له نيكست. اكيد هذا الفيرجن من الويندوز نحن عاملين له بورنينج على اليو اس بي. اي اكسبت نيكست. اكيد بدنا ننزل كلين ويندوز. هون allocated سبيس، يعني بعد مش معمل له بارتيشن لانه بعده نيو. اكيد نعمل نيو، نترك البارتيشن مثل ما هو، بنقول له ابلاي، بنقول له اوكي. هلا رح يعمل كرييت للسيستم ولا ريسيرف وبنقول له نيكست. هلا من بعد ما ينزل الويندوز بنكمل معكم. هلا هيك وصلنا لاختيار البلد. اكيد نختار لبنان. الكيبورد يو اس اكيد. هون عم يخيرك اذا بدك تختار كيبورد تانية. اكيد لا، بنعمل له سكيب. ما بدنا نشبك انترنت، بنقول له I don't have with limit. هون بنسمي اليوزر، نحط نحن بنسمي اليوزر. نعمل next next.
هودي اشياء لها علاقه بالادفرتايزنج، لوكيشن، فايند ماي ديفايس. هاي الشغلات كلها نحن نحسها انه ما في إلها داعي بالمبدأ. طبعا بيبقى حسب اللي عم يستعمل اللابتوب، هو بده هيدا الاوبشنز بيتركوا، ما بده اياه بيعملوا ديزيبل. وهيك انتهى تنزيل الويندوز. واللي عجبه هالفيديو يعملنا لايك شير اند سبسكرايب، ويعطيكم العافية. انطرونا بفيديو جديد ان شاء الله.